مشاهدين الكرام، السلام عليكم ومرحبا بكم. تعد عشبة الحلفاء من الأعشاب الطبية المهمة في شفاء الكثير من المشاكل والأمراض، فقد وردت فوائدها الجمة في الطب النبوي وكذلك في الطب البديل، وذلك لكثير من الخصائص العلاجية والشفائية الموجودة فيها. وهناك الكثير من المسميات الشائعة لهذه النبتة، أهمها نبات حلفاء بر، وعشبة الجمل، وقش مكة، والاسم الشائع في شمال أفريقيا وفي الشرق الأوسط هو الحلفاء، وهي موجودة بكثرة في العديد من مناطق الوطن العربي وشمال أفريقيا وباكستان والهند، وهي موجودة في الطبيعة على مدار العام، ويمكن الاستفادة من أوراق هذه النبتة في جميع الحالات، سواء كانت منقوعة في ماء مغلي أو كانت على شكل مستحضرات أو كانت على شكل زيت. وفي هذا الفيديو نذكر أهم الفوائد الطبية لهذه النبتة السحرية. وقبل أن نبدأ مشاهدين الكرام، لا تنسوا أن تدعمونا بلايك، وأن تشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس حتى نستطيع الاستمرار، فإن تشجيعكم من أكبر العوامل على الاستمرار. ففوائد عشبة الحلفاء تسهم في علاج العديد من الالتهابات، من أهمها التهابات المسالك البولية، تعمل على تفتيت الحصى المتكون في الكليتين وفي المثانة والتقليل من نسبة وجوده. تفيد أيضا في التخلص من آلام الدورة الشهرية عند النساء والاضطرابات المصاحبة لها. تساعد في الحفاظ على المستوى الطبيعي لضغط الدم. تستخدم كمدرة للبول وتطهير القنوات البولية. تساعد في التخلص من الديدان النامية في المعدة. تساعد في التخلص من الوزن الزائد والدهون المتراكمة من خلال إخراج هذه الدهون في البول. وعند استعمالها تعطي الشعور بالشبع، وذلك لغناها بالألياف النباتية المفيدة في خفض الشهية للطعام، وهذا يساعد على خفض الوزن وعلاج السمنة. لذلك ينصح بتناول مشروبها 3 مرات يوميا من قبل الأشخاص الذين يتبعون أنظمة الحمية والرجيم. كما ننبه على أن الأجسام تتفاوت في تأثرها بنبات الحلفاء، فالإكثار من مشروب منقوع الحلفاء يعد أمرا مسهلا، وتناول نصف لتر من منقوع الحلفاء يوميا قد يصيبك بالإسهال، ولكنه ليس بالأمر الخطر. وشرب كميات معقولة من منقوع نبات الحلفاء حتما ينقص الوزن، هذا ما أقر به كثير ممن جرب شرب منقوع نبات الحلفاء. كما أنها تقلل من اضطرابات المعدة والمغص الناتج عنها، وتساعد في خفض درجة حرارة الجسم التي ترتفع في حالة الحمى، وتسهم في علاج بعض حالات الروماتيزم والتهابات المفاصل، وتساعد في التخلص من حساسية الربو والسعال، وتحمي من الإصابة بمرض السكري، وتساعد في علاج حالات الذبحة الصدرية. أما عن كيفية استخدام نبات الحلفاء كعلاج، فيتم نقع أوراق نبتة الحلفاء في الماء بعد أن يتم غليه، حيث أنه لا يجوز غلي هذه النبتة مع الماء على النار لاحتوائها على الزيوت الطيارة التي تزول إذا تم غليها مع الماء لمدة طويلة. لذلك نكتفي بوضع أوراق العشبة في الماء المغلي ونغطيها لمدة 10 دقائق أو ربع ساعة، ويتم شرب خليط العشبة 3 مرات في اليوم وفي نفس الأوقات المحددة بشكل يومي. كما يمكن خلط مسحوق هذه العشبة مع الماء لعلاج مشاكل الجهاز الهضمي. يعد مسحوق نبات الحلفاء وحده علاجا فعالا لمشاكل البشرة الخارجية،
ويستحسن استخدام منقوعها مع تحليته بالعسل بعد الغلي لزيادة الفوائد العلاجية، وذلك حسب المشكلة الصحية التي يعاني منها كل فرد. كما أنها تسكن المغص الكلوي، تحسن مظهر بشرة الوجه والجسم، وتمنحها النعومة والحيوية والنضارة الدائمة، وتصفيها من الشوائب والزيوت الدهنية الزائدة، فهي تخلص الجسم من السموم، مما ينعكس على مظهر البشرة الخارجي. تطرد الديدان المعوية وكافة الفطريات والسموم والفضلات من الجهاز الهضمي، كما تساعد على تحسين عملية الهضم لأنها ملينة للأمعاء، كما تطرد الغازات منها وتمنع الشعور بعدم الراحة والانتفاخ المتكرر في البطن، كما أنها تعالج المغص المعوي وتفيد في التخلص من مشكلة الإمساك المزمن، تعالج مشاكل الجهاز التنفسي كما أسلفنا، والالتهابات الرئوية وضيق التنفس والكحة، وتحافظ على صحة القلب والشرايين والأوعية الدموية، لأنها تخفض نسبة الكوليسترول في الدم، تمنح العظام قوة وصلابة، كما تقلل تورماتها، تحفز عملية حرق الدهون والسعرات الحرارية الزائدة في الجسم، خاصة إذا تم خلطها بالعسل، كما أنها تذيب الشحوم المحيطة بالكبد وتنظفه من السموم، مما يجعل عملية الأيض والتمثيل الغذائي أكثر سرعة وفعالية. تساعد في التخلص من فائض السوائل من الجسم، وتفيد في تسريع التئام الجروح السطحية وإرجاع الجلد إلى طبيعته. إلى هنا تنتهي هذه المادة. لا تنسونا من صالح دعائكم، والسلام عليكم